السلام عليكم الخوت، كي راكم بخير؟ مزيان هاني صحيح لاباس. اليوم اخوان، خرجت انا ومالين الدار، درنا واحد الخريجه في الغابه ضحكنا هرسنا الروتين. راني لحت لكم هذا الفيديو هذا ديال الخريجه هذه. ولكن الانتباه ديالي واحد القضيه صراحه. بنادم كيجي كيبدا يلوح الزبل. يعني بنادم في اي بلاصه مشيتي للبحر يلوح الزبل، مشى للغابه يلوح الزبل. لهذا الاخوان، هذا الفيديو هذا الله يجازيكم بخير. انا غادي نوريكم شنو وقع، شنو شفت، وموجه الناس اللي عندهم الاهمال. يعني كيف ما كتبغي دارك نقيه، بغيتها الغابه تكون نقيه. الا جيتي ريحتي في واحد البلاصه وحطيتي فيها الزبل، حاشاكم، انسان كيسالي ينوض يجمع الزبل ديالو يديه معاه في ساشي يلوحها في الطارو ديال لابوبيل، وصافي الامور بخير. يجي واحد اخر يلقى البلاصه اللي جلستي فيها انت يلقاها نقيه، يجلس فيه يستافد منها. ماشي الا جيتي توسخ انت ووسخ الاخر ووسخ الاخر، فين غنوليو؟ غتولي زباله، غتولي غابه، هي غابه طبيعيه زوينه نقيه، الواحد كيخرج يبدل فيها الجو. غادي تجي تولي تلقاها زباله، ما تبقاش عاود ترجع عليها. يعني هذا اللي كيلوح الزبل تيدي غير النعله ويدي السبان. والله يجازيكم بخير الاخوان، هذا فيديو الناس اللي عندهم الاهمال كيخرجوا وما تيحافظوش، يعني كيلوشوا. هذا راه تلوث طبيعي، هذا فاش تجي وتلوح قرعه كما دابا. هذا راه غير ما قل وما دل، هذه قرعه هنايا. انا غادي نديكم عاوتاني تشوفوا الاسباب اللي بنادم كيلوح ميكاش، كيلوحوا شي حوايج اللي ما فهمتش يعني. لا زعما لا اله الا الله محمد رسول الله وصافي. ندخل باش تشوف. بحال هنايا قرع مليوحه هنا، ميكا مليوحه هنايا، الزبل ها هو نتوما كتشوفوا الاخوان. شوف ها نتوما الخوت، ها نتوما راه غابه ديالنا هادي، خصنا نحافظوا عليها. ها نتوما الخوت، ها نتوما شوف، ها الازبال، ها ها شوف شنو هادشي. زعما حاله يرثى لها. علاش بنادم غادي يجي يريح هنا ويتفوه في الطبيعه وغادي يمشي؟ ها نتوما الخوت، ها نتوما اخي، ها شوف، ها العواصير والبيموات. حشومه، عيب الواحد يخرج كيسان. حشومه البلاستيك، قراي. البشر ولاد راه كيجي هنا، ها بلاصه ديال الطياب كيحفروا، يحفر هنا تسالي ردم طفي داكشي بالما وسير. ولكن ما تخليش هاد النفايات موراك، ما تخليش هاد الزبل. شوفوا الاخوان، ها نشوف، هذه غير بلاصه اللي بسيطه. حتى الانتباه ديال هاد الزبل، ها شوفوا، ها نشوف. لا قدر الله يجي غير، تجي مثلا بقره ولا يجي شي وحش ياكل هاد الميكا، كيفاش غادي كي غيولي هاد الحيوان هذا باش تجي، وحنا اللي متطفلين عليهم داخلين لهم الغابه. ها انتم الخوش، راه كله زبل هذا. هادشي راه غير شويه، يعني راه كاين شي بلايص اللي كثر. ها الكراطن ديال الشيبس، ها كرتونه فيه المصلات، راهي، ها ما شاء الله وصافي. الله يدير الشاو الخير. ها انتم اخوتي، ها هادو صحاب البربر. ها نتوما اخوان، ها نتوما شربوا لوح البير هنايا. الناس اللي تيضربوا الطاسه الله يجازيكم بخير. شرب الطاسه ديالك اخويا، جمعها في ميكا ولوحها في طارود الزبل، ما تخليش الطاسه ديالك هنايا. الله يجازيكم بخير. ها انتم اخوتي، ها انتم اخوتي، شنو هو هذا؟ الزاج، هذا الزاج غادي نجمعو دابا، نحيدو هاد الزاج هذا. يجي غير وليد هكا تيلعب، غادي يهز الزاجه بيدو، غادي يفرقع صباعو. فالله يجازيكم الاخوان، نصيحه من وزاره الصحه. الاخوان الله يجزيكم بخير. اللي عنده صاحبه ولا اللي كيخرج، حاولوا ما تخليوش الدنيا مرونه هنايا. نخرج نشوف شويه، نتفرج في الطبيعه ونخلي بلاصتي نقيه. كي نجي نلقاها نقيه نخليها نقيه، ماشي نجي نلقاها نقيه ونزبلها، نلوح فيها الزبل، نلوح فيها القراعي. يعني ماشي غير في الغابه، في داركم، في المحيط ديالك، في عقليتك، في حياتك، كون نقي. انا كنعمم على كل شيء. كون نقي، كون نقي، باش قال لك ان، قال لك الطهاره شو من الايمان. الطهاره راه مزيان الواحد يطهر. وهادشي اللي كاين الخوت. وهادشي يؤسف صراحه، شيء محزن انك تخرج للطبيعه زوينه تلقى فيها الازبال وتلقى هادشي. راه وريتكم غير شويه، ما خفيه اعظم. وان شاء الله نتلاقاو في فلوغ اخر، نمشيو بحالاتي ان شاء الله، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.